بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. يا سلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الطاهر المطهر القاهر القادر. يا سلام السلام هو السلام أنت السلام يا سلام. يا مؤمن المؤمن هو المؤمن أنت المؤمن يا مؤمن. يا مهيمن المهيمن هو المهيمن أنت المهيمن يا مهيمن. بسم الله والقبلة لله، بسم الله والعظمة لله، بسم الله والحمد لله. سبحان الله العزيز الحكيم، سبحان الله العظيم الكريم، سبحان الله العظيم الوهاب، سبحان الله العلي الكبير، سبحان الله الحمد لله، سبحان الله الحمد لله. يا عزيز العزيز هو العزيز أنت العزيز يا عزيز. يا جبار الجبار هو الجبار أنت الجبار يا جبار. يا متكبر المتكبر هو المتكبر أنت المتكبر يا متكبر. بسم الله والقدرة لله، بسم الله الجبرائيل، بسم الله الإسرافيل. يا طاهر الطاهر هو الطاهر أنت الطاهر يا طاهر. يا مطهر المطهر هو المطهر أنت المطهر يا مطهر. يا قاهر القاهر هو القاهر أنت القاهر يا قاهر. يا قادر القادر هو القادر أنت القادر يا قادر. سبحان الله العزيز الحكيم، سبحان الله العظيم الكريم، سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم الكريم، سبحان الله العظيم الوهاب، سبحان الله العلي الكبير. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، إن الله بكل شيء عليم. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. يا سلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الطاهر المطهر القاهر القادر. يا سلام السلام هو السلام أنت السلام يا سلام.
يا مؤمن المؤمن هو المؤمن أنت المؤمن يا مؤمن. يا مهيمن المهيمن هو المهيمن أنت المهيمن يا مهيمن. بسم الله والقبلة لله، بسم الله والعظمة لله، بسم الله والحمد لله. سبحان الله العزيز الحكيم، سبحان الله العظيم الكريم، سبحان الله العظيم الوهاب، سبحان الله العلي الكبير، سبحان الله الحمد لله، سبحان الله الحمد لله. يا عزيز العزيز هو العزيز أنت العزيز يا عزيز. يا جبار الجبار هو الجبار أنت الجبار يا جبار. يا متكبر المتكبر هو المتكبر أنت المتكبر يا متكبر. بسم الله والقدرة لله، بسم الله الجبرائيل، بسم الله الإسرافيل. يا طاهر الطاهر هو الطاهر أنت الطاهر يا طاهر. يا مطهر المطهر هو المطهر أنت المطهر يا مطهر. يا قاهر القاهر هو القاهر أنت القاهر يا قاهر. يا قادر القادر هو القادر أنت القادر يا قادر. سبحان الله العزيز الحكيم، سبحان الله العظيم الكريم، سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم الكريم، سبحان الله العظيم الوهاب، سبحان الله العلي الكبير. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، إن الله بكل شيء عليم. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات